نعم. هنا سؤال سماحة الشيخ، يعني له علاقة ببرنامجنا. قد اتصلت بي واحدة من الأخوات قبل البرنامج، ولكن فضلنا أن نطرح سؤالها. تقول: ظهر فجأة في عضدها لفظ الجلالة، وكان مقروءا لها ولمحارمها، وقد ملكتها الدهشة لذلك وتعمق لديها جانب الإيمان. تقول: ليس لي عمل كعمل العباد والزهاد وغيرهم والمجاهدين، ولكنني في كل صباح أفتح شرفة المنزل وأضع طعاما وماء للطيور تأتي لتشرب ابتغاء لأجر الله تعالى وثوابه. هل ما صنعته يمكن أن يكون سبب هذا الأمر؟ وهل هناك أمثلة في التاريخ أم لا؟ الإنسان يجزى خيرا على أمر يعده من محقرات الأمور التي لا يعبأ بها عندما يحافظ عليه، وقد يجزى أيضا عكس ذلك على محقرات الأمور التي لا يعبأ بها من معاصي الله سبحانه وتعالى. فمن الأمور التي ربما لا يعبأ بها الناس أن يسقي أحد كلبا، والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر كما ذكرنا أن أحدا استحق أن يدخله الله الجنة أو أكرمه الله بإدخاله الجنة بسبب أنه سقى كلبا، وامرأة أيضا استحقت أن تدخل النار والعياذ بالله بسبب أنها حبست قطة لا أطعمتها ولا تركتها تأكل من خشاش الأرض إلى أن ماتت. فإذا هذه الأمور التي لا يعبأ بها الإنسان كثيرا ما تكون سببا لنجاحه أو عدمه. هذه ربما يكون عملها هذا ارتضاه الله سبحانه وتعالى ورضي عنها بسببه، فلتحافظ على هذا العمل الطيب ولتحافظ على جميع أعمال الخير. الحمد لله.